ريت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل تكلم وش جرى مني. سيف الهم تراه استل، سيف الهم تراه استل. جفل أصحابي يقتلني تقتلني تراه سهل تكلم وش جرى مني. سيف الهم تراه استل، سيف الهم تراه استل. ريت اليوم تفهمني وريت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل تكلم وش جرى مني. سيف الهم تراه استل، سيف الهم تراه استل. جفل أصحابي يقتلني تقتلني تراه سهل تكلم وش جرى مني. سيف الهم تراه استل، سيف الهم تراه استل. ريت اليوم تفهمني وريت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل تكلم وش جرى مني. سيف الهم تراه استل، سيف الهم تراه استل. جفل أصحابي يقتلني تقتلني تراه سهل تكلم وش جرى مني. سيف الهم تراه استل، سيف الهم تراه استل. ريت اليوم تفهمني وريت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل تكلم وش جرى مني. سيف الهم تراه استل، سيف الهم تراه استل. جفل أصحابي يقتلني تقتلني تراه سهل تكلم وش جرى مني. سيف الهم تراه استل، سيف الهم تراه استل. ريت اليوم تفهمني وريت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل تكلم وش